مطمئنة تقدم أبناؤنا في رمضان مع البروفيسور طارق الحبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واليوم نتحدث عن شيء قريب من الأطفال، في موضوع الأطفال لا ينتهي، عن تنمية الذكاء عند الأطفال. الذكاء، ما هو الذكاء وكيف يقاس الذكاء؟ هناك مقاييس نفسية، مقياس ويكسلر للأطفال، مقياس ستانفورد بيني وغيرها من المقاييس تقيس درجة الذكاء عند ذلك الطفل. الذكاء ينمو تدريجيا حتى يصل سن 15 سنة، ثم يبدأ نموه يقل تدريجيا ويتكامل مع 18 سنة. بعد 18 سنة لا يزداد الإنسان في ذكائه، إنما هي خبرات الحياة تعطيه طرقا تفكيرية جديدة. أما الذكاء ذاته فلا يتغير بعد 18 سنة. دعنا من 18 سنة، دعنا من المراهقة، نتكلم عن الطفولة. كيف أنمي ذكاء طفلي؟ هل الطفل ينمى ذكاؤه؟ أنا أقول لا ينمى بمقدار أنه يفسح المجال للذكاء الطبيعي أن ينمو بدل أن نكبته. من وسائل تنمية الذكاء عند الأطفال هي اللعب. نعم، اللعب. كيف يكون اللعب؟ اللعب له طريقة جماعية، لا يلعب الإنسان بمفرده فقط. اللعب المفرد لا ينمي الذكاء، إنما اللعب مع مجموعة هذه واحدة. اللعب مع مجموعات مختلفة، ولذلك أفرح أنا حينما أخرج في الشارع، مثلا هناك الحدائق المكشوفة هذه، وأجد أسر مختلفة موجودة وأطفالهم يلعبون مع بعض، ثم أجد هذه الأسر ربما تأتي إلى حديقة أخرى وثالثة ورابعة، وكل فترة أطفالهم يلعبون مع آخرين. هذا اللعب ينمي الذكاء. لماذا؟ لأن كل طفل يحتك به طفلك أيها الكريم لديه شيء لا يمتلكه طفلك، والطفل يستنسخ كربونيا كل ما يراه. دعه يستنسخ. ربما تسألني قد يستنسخ السيء، أقول أنت موجود. حينما تعود للبيت ما تراه من سيء أذهبه بعيدا، وما تراه من جيد أبقه عندك. كما هي الخضروات حينما تشتريها قد تجد فيها شيء معين تزيله، قطعة معينة في طرف التفاحة تزيلها، لكن التفاحة جميلة بذاتها. إذن لا بد لنا أن نقبل شيئا من الخبث مع شيء من الجيد، لأنه قد اختلط الخبث بالجيد في مجتمعاتنا. من الصعب أن تجد النقي المنقى من الناس. إذن الانفتاح الكثير الحضاري، الانفتاح على الجيران، وجود وسائل اللعب لا الفردية إنما الجماعية، وجود وسائل اللعب التفاعلية. بعض وسائل اللعب ليست تفاعلية، مثل اللعب الإلكتروني مع التلفزيون، أحيانا كمبيوتر يلعب مع التلفزيون، هذه تفاعلية أحسن من لعبها يلعبها بيده. إذن اللعب وسيلة من وسائل تنمية الذكاء لدى الطفل، وهذه مهمة يجب أن نفطن لها. الأمر الآخر من وسائل تنمية الذكاء عند الأطفال القصص حتى لو كانت خرافية، نعم، لأنها تمد الخيال عند الطفل. ولذلك الأطفال ما بين سن 4 إلى سن 5 عندهم الخيال العلمي. نعم، الخيال العلمي، هذا الخيال أو عفوا قبل الخيال العلمي هو لغة الكذب. يكون الإنسان كذوبا في هذه الفترة. هل هو كذاب أشر؟ لا، إنما جزء من نموه الطبيعي أن يكون كذابا ذلك الإنسان. هذا الكذب الذي عند الطفل بين 4 و5 هو يدعوه إلى خيال أكبر، يدعوه إلى انطلاق أكبر ذلك الطفل، لأنه ماذا؟ لغة من الانتقال من لغة الاعتماد على الوالدين إلى الاعتماد على ذاته، لغة يمر فيها الطفل في مرحلة معينة قبل الدخول على أرض الواقع، من أرض غير الواقع إلى الواقع، يمر في فترة خيال معينة. هذه الفترة يجب أن تستثمر في الخيال العلمي، ولذا القصص الأسطورية والقصص الشعبية وغيرها من الأمور تثرى للأطفال، لأنها توسع مداركهم، تربط ماضيهم بحاضرهم ويتأملون مستقبلهم، وهنا تفتح المخ لاستقبال معلومات أكبر. أما الطفل جالس مع لعبتين لا يسمع قصص، ولا يجلس في مجالس، ولا يحتك مع أطفال من مناطق أخرى ولا كذا، كيف ينمو عقله؟ لن يأتي إلا بشيء يسير من نمو ذلك العقل. الأمر الآخر، هذه القصص فيها طموح، فيها اتجاهات إيجابية، فيها أهداف معينة، فيها استنتاج، ولذلك الطفل القصة تمشي. وترون حينما تحكون الحكاية لأبنائكم وأنت يقول حيكون كذا، حيصير كذا، رفع مستوى فكرة التنبؤ والتوقعات ذلك الطفل. مشكلتنا نحن نقص الحكاية على أولادنا لكي يناموا أو لرفع درجة القربة بيننا وبينهم، لكن لو علمنا أنها ترفع مستوى الذكاء لأدركنا أن لها فائدة كبرى لا تقل عن أمور كثيرة. من الأمور الأخرى المهمة التي يجب أن نفطن لها
أمور أخرى عديدة تنمية ذكاء الطفل هي الرسم والزخرفة والمسرحيات وأنشطة المدرسة والرياضة البدنية. كيف ينمى ذكاء الطفل؟ تكلمنا قبل قليل عن أمور عدة، عن القصص التي تنمى ذكاء الطفل بها، كتب الخيال العلمي، وكذلك اللعب. من الأشياء الأخرى التي نستطيع بها تنمية ذكاء أطفالنا، لأن كثيرا من الناس يأتي إلى العيادة وهو يتساءل: كيف أنمي ذكاء طفلي؟ من الوسائل هي الرسم والزخرفة. نعم، قد يستغرب بعض الناس: هل الرسم ينمي ذكاء الطفل؟ نعم يا أخي الكريم، الرسم يدرب الطفل على الدقة، وهو يرسم يكون دقيقا جدا. الرسم يدرب الطفل على الاهتمام بتفاصيل الأمور، نعم، وهذا يساعد على رفع درجة ذكائه. الرسم فيه تسلية مع تركيز انتباه، وهذا مطلب أساسي، لأن الطفل حينما يكبر ويبدأ يعود إلى الحياة ويكون مسؤولا في جهة معينة، بعض المسؤولين تجده ماذا؟ مشدودا وهو يعمل، بعضهم متراخي أيما تراخي، بعضهم تجده ماذا؟ إنتاجيا وهو مبتسم. ذلك الذي درب على ماذا؟ الذي درب على الرسم. ومثله أمور أخرى عديدة، يتعلم كيف يكون مهنيا وهو مسترخيا. الرسم فيه تميز في الشخصية، فيه إبداع، فيه فن، فيه تجلي. كيف يكون متجليا؟ يكون مهنيا، يكون مسترخيا. يساعد الرسم في بناء شخصية الطفل بهذه الطريقة. الطفل حينما يرسم ليس هدفه أن يقلد ما هو مرسوم أمامه، إنما الطفل وهو يرسم يتصرف في رغبته، كيف يشكل هذه الصورة، فيرسم صورة معينة يشكله من خياله. أيضا حينما يأتي إلى صورة ويرسم صورة مقابلة، ربما يصحح شيئا ما، يكون له دور في نقلها، فهناك بصمة، وهناك أيضا تأثير في ثقته بنفسه وقدرته على التعبير. في الرسم أيضا نستكشف شخصيات الأطفال، ولذلك هناك ما يسمى العلاج بالرسم. بعض الناس نقول له ارسم، فيرسم مثلا صورة معينة. أذكر طفل معين قلنا ارسم، فلما أراد أن يرسم رسم غرفة صغيرة، وهذه الغرفة بالعادة غرفة السائق. لماذا؟ من هنا في هذه الغرفة؟ هذا أبي. لماذا؟ لأن أبي يأتي متأخر بالليل، احنا ما نشوفه، فهو ينام هنا. لا يعرف أن الأب ينام داخل البيت، يأتي متأخر بالليل ويخرج الصبح قبل ما يصحون، فيظن أن الأب موجود هنا لأنه لا يراه داخل ذلك البيت. إذا الطفل يعبر بهذه الطريقة عن حاجته أن يرى الأب، وعاد الأب إلى لقاء ذلك الطفل، ونمت علاقة جيدة بين الطفل وبين أبيه. من الأشياء تنمي ذكاء الطفل العمل المسرحي. نعم، العمل المسرحي. العمل المسرحي ماذا يفعل؟ هناك ما يسمى لعب الأدوار، وهي وسيلة علاجية. في العمل المسرحي يلعب بعض الناس دورا عكس حقيقته. كيف عكس حقيقته؟ أنا خجول، ألعب دور البطل. هو لا يتضايق ولا يتردد من دور البطل، ولا يشعر أنه قد يرتبك أمام الناس لأنه يمثل، ليس حقيقة. لكن لو قلنا أنت بطل وعيش حياتك بطل أمام الناس لارتبك. ولذلك المسرحيات هذه هي تمرين على لعب الأدوار، وسيلة جيدة على لعب الأدوار، نحن نستخدمها في العلاج النفسي وتسمى فنيات لعب الأدوار. الأنشطة المدرسية فيها تنوع، ولذلك من وسائل رفع المستوى الدراسي والدرجات الدراسية مشاركة الطفل في الأنشطة المدرسية. إذا شارك يشعر بالوقت أنه ضيق، ولذلك يسعى إلى المذاكرة. لكن إن لم يشارك بالأنشطة المدرسية يجد عنده وقت كبير. أنا ممكن أذاكر المغرب، ممكن أذاكر العشاء، لكن لو عنده أنشطة مدرسية لربما خاف على الوقت وبدأ يذاكر من فترة الظهر. هذا جانب. الأنشطة المدرسية يحتك بشخصيات مختلفة، يحدد الطفل موقعه بين الأطفال، قدراته بالنسبة للآخرين. ذلك الطفل يجد وأين هو، ما ميولاته، يستكشف ميولات أناس آخرين غير ميولاته هو له ميولات، ظن أنها الأفضل، وجد ميولات أخرى، يبدأ يختبر ميولات الآخرين فيجدد في ميولاته ويلغي شيئا من ميولاته بسبب الأنشطة المدرسية. التربية البدنية، ممارسة لعب الأثقال. بعض الأطفال عنده نقص ثقة بالنفس حقيقة. لعب الأثقال إنما يعطيه جسما قويا يستمد ثقته بنفسه من جسمه. بعض الأطفال عنده شيء من التردد، يستمد ثقة بنفسه من جسده القوي فيعبر، فيزداد تبعا لذلك أثرا في ذكائه ذلك الطفل. إذن عندنا وسائل عديدة تنمية الذكاء، تلك القصص والخيال العلمي، اللعب، النشاط المسرحي، الأنشطة الطلابية،
وكذلك الأنشطة الرياضية وفنون الرسم والزخرفة. إضافة لذلك أي فن، أي أمر يحبه الطفل من محبوباته وإن لم يكن أساسيا في منزلك وفره، لأنه سيكون وسيلة إما لتنمية ذكاء الطفل أو لرفع مستوى ثقته بنفسه. ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.